اللي قدامكم ده اسمه إبراهيم الغربي، أشهر ملوك الدعارة في مصر، واتلقب بإمبراطور الدعارة، واشتغل معاه أكتر من 400 راجل وست، وكان عنده بيوت للتجارة، ونهايته كانت زي حكايته بالظبط. قبل ما ابدأ لكم في الحكاية دي ما تنسوش تعملوا سبسكرايب في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم مني كل جديد. الحكاية بدأت سنة 1923 لما وصل لاسم شرطة السيدة زينب محضر من طوارئ مستشفى الحوض المرصود إن في بنت صغيرة وكانت تحت السن القانوني اسمها إحسان ومصابة بمرض جنسي معدي، وراح لها ضابط من اسم الشرطة علشان يحقق معاها ويعرف إيه الحكاية. قالت له إن أبوها كان دايما بيتخانق معاها وكان بيعاملها معاملة سيئة جدا، فقررت إنها تسيب البيت، وفعلا سابته وفضلت تلف في الشوارع لحد ما قابلتها ست وأقنعتها انها هتجوزها لابنها، وفعلا خدتها وحطت لها مخدر في العصير، ونامت بعدها احسان واغتصبها واحد من الرجاله، ومن الوقت ده اجبروها تشتغل معاهم في الدعاره مع الستات. احسان لما فاقت شافت عدد كبير جدا من الرجاله والبنات موجودين جوه المكان، ومنهم الاجانب ومنهم المصريين، وفضلوا البنات يتكلموا ويقولوا ان الامبراطور والملك بتاعهم جاي بكره، وهي فضلت تسال عنه، وقالوا لها انه صاحب بيوت الدعاره كلها في مصر، وقالوا لها ان هو بدم جاي بكره يبقى كده علشان خاطر البنت اللي حاولت تهرب منهم. وقالت احسان الشقه دي كانت كبيره جدا وكان فيها اوض كتير قوي، وكان فيها اوضه زي السجن بالظبط، وبيعاقبوا ويحبسوا فيها اللي يفكر يهرب منهم من البنات، وان الشقه كان بيتقدم فيها كل انواع الحشيش والمخدرات في الاحتفالات. وعرفت ان ابراهيم جه تاني يوم الصبح علشان تلاقي ابراهيم فعلا قاعد على كرسي كبير وضخم ولابس لبس ستات واكسسوارات وخواتم كتير في ايده زي الستات بالظبط، وساند كمان على عكاز لونه اسود، وقال لها انه جاي علشان يشوف البنات الجديده، ولاحظ ان الكل بيجي يبوس ايديه ويفضل واقف انتباه قدامه مستني منه اي امر. ولما شافتهم بيعملوا كده عملت زيهم، وفجاه جت بنت بتعيط بشكل هستيري جدا ونزلت تحت رجليه بعد ما شدها من شعرها، وبيقول لها اي بنت فيكم تفكر تهرب من هنا هيكون مصيرها زي دي بالظبط. وفعلا حبسها في اوضه السجن اللي موجودة في الشقة، وأمر كمان إن هي تتحبس لمدة 2 سنين، وإنها هتفضل تخدمهم وما تاخدش منهم أي فلوس. وساعتها إحسان اتأكدت إنها خلاص مش هتعرف تفارق المكان ده، وإن هو ده مصيرها الأول والأخير. وبعد شوية ظهر على إحسان أعراض لمرض معدي، ومن هنا رموها قدام مستشفى الحوض المرصود، وخد البوليس أقوالها اللي طلعت نفس أقوال واحدة اسمها زينب. حكاية زينب بقى بدأت لما جريت على اسم الشرطة علشان تستغيث بيهم وتقول لهم إنها هربانة من بيت دعارة بتاع واحد اسمه إبراهيم الغربي، وإنهم بيرغموها على حاجات مش عاوزة تعملها، ده في الضرب بقى والإهانة ما كانوش بيرحموها ومش بيدوها أي فلوس. وبدأت الشرطة تركز عليه وتفتح ملف قضيته. حكاية إبراهيم مغربي بدأت لما اتولد في مدينة أسوان مركز كوراسكو، واتولد سنة 1850، ووالده ساعتها كان شيخ للقبائل الصعيدية، وأمه كانت بنت العمدة، وكان أهله أغنياء جدا ومعروفين. أبوه ساعتها كان بيشتغل تاجر للعبيد في مصر. وفي الوقت ده إبراهيم وهو طفل صغير كان معروف عنه إن هو هادي جدا، وكان بيحفظ القرآن وبيحضر للكتاب، وكانت أخلاقه عالية جدا، وده علمه إن يقرأ ويكتب. وأبوه كان مخلفه ولد وحيد. وفي يوم نزل إبراهيم معاه وشاف أبوه بيتعامل مع تجار العبيد، وعرف الفرق بين التجارة والمتاجرة في العبيد. في الوقت ده أبوه جاله سفر للسودان، وكان جايله شغل هيخليه غني جدا. ساعتها أبوه مقدرش يسافر وقرر إنه يسافر مكانه، وفعلا سافر لمدة 6 شهور. بعدها رجع واحد تاني خالص غير اللي احنا شايفينه، لأنه رجع إنسان بيحب الحرام والشذوذ وشرب الخمرة والمخدرات وكل حاجة حرام كان بيجربها، ده حتى القمار كمان كان بيلعبوا. ولقي هناك بيوت دعارة بتكسب كتير جدا وبتدخل فلوس، وإن زيها زي شراء العبيد بالظبط اللي كان بيتاجر فيه أبوه. ولما جه إبراهيم حاول يقنع أبوه إنه يفتح بيت تجارة للدعارة، لكن أبوه رفض بشدة جدا، وفعلا فتح البيت برضه وبقى متاح للدعارة. وساعتها ما كانش فيه قانون واضح علشان يقنن الدعارة دي، وأبوه حاول يقتله لكنه فشل، لأن إبراهيم في الوقت ده طلب من الإنجليز إنهم يحموه من أبوه، وفعلا حموه وكمل في مشواره. ومن الوقت ده اتغير لقبه من إبراهيم محمد عامر لإبراهيم الغربي، وساعتها كان مجرد
مجرد قواض للدعارة في القرية، وبدأ يغير مكانه علشان يستقل ببيت لوحده. فقرر انه هيشتغل في الدعارة بشكل واسع جدا، وفتح جنب الحامية الإنجليزية. وساعتها قائده معتقد ان ده هيشتتهم عن مهمتهم، وممكن يعرضهم كمان لاغتيالات وقتل. وساعتها قرر القائد ان يقفلوا المكان، وقفلوا فعلا وطردوا من القرية بالكامل. وساعتها سافر إبراهيم لمصر سنة 1890، وقرر انه يفتح قهوة هناك علشان يشتغل فيها. ومن هنا بقى قهوجي وشغال في المكان ده، وبدأ في خطته علشان يفتح بيت دعارة ويشتغل في مكان لحسابه، ويتفق خلاص مع ابوه بعد ما اتصالح معاه انه يبعت له جواري علشان يستخدمهم في الدعارة بعد ما اقنعه. والدنيا كانت سهلة جدا بالنسبة له، لان الدعارة وقتها في مصر كانت مقننة ومرخصة. وفعلا ابراهيم جاب شقة في شارع وابور المية بمنطقة بولاق الدكرور وفتحها للدعارة، وده خلاه يفتح بيوت اكتر وكلفه اكتر، واتعلم من شغله ان الزبون الاجنبي احسن من الزبون المصري وبيجيب فلوس اكتر. فبدأ يشغل البنات الاجانب معاه في الدعارة، ودي كانت حاجة جديدة اول مرة تحصل في مصر. ومن ساعتها بقى لعب الزهر معاه، وبقت الفلوس كتير جدا. هو بقت كمان شققه بتاعت الدعارة كلها معروفة، والفلوس بدأت تجري في ايده. وفي سنة 1896 بالظبط مات ابو ابراهيم، واللي ساب وراه ثروة كبيرة قوي تتقدر ب10,000 جنيه وقتها. ابراهيم خد الفلوس دي وفعلا بدأ يفكر ازاي يوسع في شغله وتجارته، وفتح بقى خمارات كتيرة جدا واماكن للرقص والسهر، وبقى يأجر سماسرة لصالحه يلفوا على الاماكن دي علشان يصطادوا الزباين وتروح بيوت الدعارة، وكان بيخلوهم يرقصوا بشكل ملفت ومغري علشان يجذبوا الزباين. وفي سنة 1916 بدأ يتوسع ابراهيم وبقى بيملك كل خمارات مصر واماكن السهر للانجليز والمصريين كمان. وفي سنة 1916 حصلت كارثة في حياته، وده بعد الحرب العالمية الاولى. قرر الانجليز انهم يعتقلوه، وده بعد ما خافوا على جنودهم من التشتيت والقتل، لان ابراهيم كان تحت ايده الاقسام زي الازبكية وعابدين وبولاق الدكرور، وكان كل مأمور للاسم ده كان بيعمل له 1000 حساب لانه كان مغرقهم فلوس. عرف الانجليز ساعتها ان الراجل ده واصل جدا وعنده نفوذ وانه فوق القانون، وكانوا بيعاملوه معاملة الامراء والوزراء. وفي الفترة دي كترت قوي المحاضر في الاقسام، واللي كانت كل شوية تقدمها بنت قاصر تحت السن. وبعدها كانوا بيعرفوا ان كلهم كانوا شغالين مع الملك اللي هو ابراهيم الغربي، واتقبض على ابراهيم اخيرا. ومن هنا بدأت محاكمته، بدأت تفتش كل اللي بيعمله للقصر، وجاب اكتر من 10 محاميين علشان يدافعوا عنه. واتحكم على ابراهيم بالسجن لمدة 10 سنين، واتحبس في سجن القلعة مع المساجين. وساعتها المساجين رفضوا انه يقعد معاهم في السجن، وقالوا ان ليهم الشرف انهم يبقوا قتالين قتلة ولا حراميين بس ما يتحبسوش مع ابراهيم. ومات ابراهيم في السجن سنة 1926، ولما مات محدش مشي في جنازته ولا رضي شيخ من المشايخ الحسين انهم حتى يصلوا عليه. مفيش غير 2 بس من اتباعه هم اللي مشوا وراه، وساب وراه اكتر من 54 بيت للدعارة واماكن للخمور، واسمه لحد الان لسه مرموط بممارسي الدعارة في مصر باعتباره ملك الدعارة المصرية والشذوذ في مصر. ما تنسوش تعملوا الاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان تستنوا الحكاية الغامضة الجاية. كان معاكم خلود عادل في الحكاية غامضة. سلام.